طق. الله أكبر. وينها؟ الله أكبر، الله أكبر. قصف من الطيران الحربي على بلدة منير في جبل شحشبو. الله أكبر على المدنيين.